انت بتحس بتوتر شديد لما بتتكلم قدام ناس؟ بتحس انك هتتلخبط او ممكن تتعرض للإحراج؟ بتتهرب من المناسبات الاجتماعية او التجمعات؟ لو ده بيحصل لك فانت مش لوحدك، وده اسمه الرهاب الاجتماعي. النهاردة هنتكلم عن الخوف، وخصوصا الرهاب الاجتماعي. ايه هو؟ ليه بيحصل؟ وازاي ممكن يواجهه خطوة بخطوة؟ يلا بينا نبدأ. الرهاب الاجتماعي ببساطة هو نوع من أنواع القلق، بس بيظهر لما تبقى وسط ناس أو في مواقف اجتماعية، زي إنك تتكلم قدام جمهور، تسأل سؤال في الفصل أو في المحاضرة، أو حتى تتعرف على ناس جديدة. اللي بيعاني منه بيحس بخوف شديد من إنه يتقيم أو يتحكم عليه، وبيكون عنده اعتقاد دايم إنه هيغلط أو يتهان أو يضحك عليه. إزاي تعرف إنك عندك رهاب اجتماعي؟ في شوية أعراض ممكن تحس بيها، زي ضربات قلب سريعة، تعرق، ارتعاش في الجسم، جفاف في الحلق، تفكير مستمر في كل حركة انت بتعملها، وأخيرا يا صديقي الهروب من المواقف الاجتماعية. لو الأعراض دي بتأثر على حياتك أو شغلك أو دراستك، يبقى محتاج تبدأ تتحرك وتواجه المشكلة. أسباب الرهاب الاجتماعي. الأسباب ممكن تكون تجربة محرجة حصلت لك قبل كده، تربية صارمة أو نقد شديد في الطفولة، ضعف الثقة بالنفس، أو ممكن تكون أسباب جينية أو كيميائية في المخ. بس أهم حاجة أنت تعرفها، مهما كان السبب الموضوع ليه حل. خطوات مواجهة الرهاب الاجتماعي. هنبدأ مع بعض يا صديقي بخطوات بسيطة، واحدة بواحدة. ركز معايا كويس. الخطوة الأولى، اعرف إنك مش لوحدك. ملايين حوالين العالم بيعانوا من نفس المشكلة، وانت مش ضعيف ولا غريب. انت انسان طبيعي، بس محتاج شوية وقت وتدريب. الخطوة التانية، واجه خوفك بالتدريج. ابدأ بخطوات صغيرة. اتكلم قدام شخص واحد، بعدين اتنين، بعدين مجموعة صغيرة. مش لازم تكسر حاجز الخوف مرة واحدة، كل خطوة بتعملها بتقويك أكتر. الخطوة التالتة، غير طريقة تفكيرك. المشكلة مش في الناس، المشكلة في أفكارك عنهم. أنت بتفترض إن الناس هتضحك عليك أو تحكم عليك، بس الحقيقة أغلب الناس مش مركزين قوي معاك زي ما أنت فاكر. الخطوة الرابعة، خد بالك من جسمك. لما تحس بالخوف، خد نفس عميق وطلعه بالراحة. مارس تمارين الاسترخاء أو حتى المشي. الجسم والعقل مرتبطين ببعض، لو جسمك هادي عقلك هيهدى كمان. الخطوة الخامسة، اطلب مساعدة. لو حاسس ان الموضوع زاد عن حده، مفيش اي عيب انك تروح لدكتور نفسي او استشاري. العلاج موجود، سواء كان بالكلام، اذا كان علاج سلوكي معرفي، او حتى في بعض الحالات بالادوية. في النهاية يا صديقي، الارهاب الاجتماعي مش نهاية العالم. كلنا بنخاف، بس الشجاعة مش معناها انك ما تخافش. الشجاعة هي انك تتحرك رغم خوفك. صدقني، انت تقدر، ومحدش هيهزمك غير استسلامك. لو عجبك الفيديو، شاركه مع حد ممكن يكون محتاجه، ومتنساش تسيب لنا رأيك في التعليقات. ويا ريت تقول لنا ايه اكتر موقف اجتماعي بيخوفك. نشوفكم في فيديو جديد، ومع بعض نكمل الطريق.